السلام عليكم. دابا ان شاء الله غنبداو الفيديو ديال لا فيزيك كوانتيك. نكملوا لا سيري 4. وصلنا ليكزيرسيس، المهم زيرسيس 2 في سيري 4. نتمنوا التوفيق لكاع الطلبه اللي يدوزوا امتحان. ان شاء الله غنبدا السيريه. دونك غنبدا سيري 4 exercice 2. exercice 2 نشوفوا واش هادشي بدا واضح. سيري 4 exercice 2. دونك على بركة الله. قال لك مومون سينيتيك كوادري بولار. On considère un système de moments cinétique L égale à 1. Donc L égale à 1. Une base de son espace des états est constituée par les trois vecteurs de LZ. Donc L égale à 1. Donc les valeurs de M قلناها كنبداو بناقص واحد ناقص L حيت قلنا M entre moins 1 et 1. علاش من موان L et L حيت دابا مبقاتش الجي كنتي تبدل السميه ديالو على حساب التمرين دابا ولا سميتو L. دونك لي فالور بوسيبل هما موان 1 بلس 1 0 بلس 1 دونك هادو هما لي فالور بوسيبل. دونك لي فيكتور اللي ديال لا باز ديالنا شكون هما؟ نورمالمون راه هي ا موان 1 موان 1 ولكن اللي كنرمزو ليها موان 1 كنديرها فيكس ديما فيكس. دونك عندك 1 0 اللي هي 0 وغتكون عندنا 1 اللي هي 1. هما لي فيكتور دو باز دو فالور ريسبكتيفمون اش بار 0 موان اش بار تيل كو. دونك ال زد دونك الا بغينا ال زد هي ام اش بار. هذا هو ام اش بار هي 1 في اش بار هي اش بار في 1. دونك داكشي اللي قال لك لا فالور بروبر كوريسبوندون ال زد راه هي اش بار سويفون لو فيكتور بروبر. دونك ال زد فوا 0 هي 0 فوا اش بار اللي هي 0. عندك ال زد موان 1 هي موان اش بار فوا موان 1. شنو طبقنا؟ القاعده ديال ال زد فوا ام ايكال ام اش بار فوا ام. هذه القاعده واخا ما يكونش عاطيك هادشي غير تنترجمو المعطيات. ندوزو ل ال بلس و ال موان. عندك ال بلس بداو ديال واحد ايكال 0. علاش 0؟ حيت ال بلس ديال بلس ال قلناها ال بلس ديال بلس ال ايكال 0 و ال موان عاوتاني ديال موان ال ايكال 0. هاد جوج خصك تعرفهم. دونك غندوزو ل ال بلس ديال 0 شحال كتساوي اش بار. نطبق القاعده ال فاكتور دو ال بلس 1 موان ام فاكتور دو ام بلس 1 فوا ام بلس 1. هنا اون جينيرال هنا دو ام عند القاعده هذا نطبق. دونك ال بلس هما عطاوك في القاعده اش بار راسين دو ام بلس 1 ولا موان 1. دونك انا ما من راسي ما عارفش حيت في الامتحان يقدر ما يعطيهاش لك. يعني ال شنو هي واحد دونك هادي جوج. دونك كنبداو ب ال بلس ديال 0 اش غتعطينا؟ قلنا جوج هادي 0 غتعطيك حيت ال هي 0 يعني غتبقى اش بار راسين دو 2. ام قلنا هنا هي 0 هادي هي ام 0 بلس 1 هي 1. دونك ال بلس شنو بقات ديال موان 1 ال بلس ديال موان 1 غتبقى اش بار راسين قلنا هادي 2 موان 1 بلس 1 دونك حتى هي اش بار راسين دو 2. هنا موان 1 بلس 1 هي 0. دونك يمكن لي نحط لا ماتريس ال بلس. لا ماتريس ال بلس شرحت لكم في الفيديو الاول. هنا كنديروا لا فالور كبيره هي واحد تبعها 0 هنا ناقص واحد وهنا كذلك واحد 0 ناقص واحد. دونك بالنسبه ل 1 بالنسبه ل 0 ال بلس ديال 1 اقل من 0 في البلاصه كامل حيت ال بلس ديال 1 قلنا هي 0. شنو غتبقى ال بلس ديال 0 هي اش بار راسين دو 2 يعني 0 مع 1 يعني هاد 0 مع هاد 1 يعني راسين دو 2 هنا 0 0
زيرو هنا وهنا زيرو. هنا عملنا بأشبار، نعملو بأشبار. إلا بغيتو تعملو بأشبار راسين دو عملو، لكم اختيار. دونك بقات لنا ال بلوس ديال موان زان، ال بلوس ديال موان زان مع من كاينة مع الزيرو، مع الزيرو. دونك غتجي هنا في الثاني، هنا راسين دو زيرو زيرو. دونك ال موان بلا ما غنبقاو نحسبو، ال موان قلنا هي ال بلوس بلوس اللي هي يعني لو ترونسبوزي ديال هادي، قلنا هادو ماشي لي فالور ايماجيني هادو ريال. دونك غنديرو غير ترونسبوزي، تبقى اشبار لا ماتريس اللي غتبقى هنا. هنا هذا غيولي كولون، هاد الليل تولي زيرو راسين دو دو زيرو، هادي زيرو زيرو راسين دو دو، هادو زيرو زيرو زيرو. هادي هي الموان، هادي هي الموان. نتمنى انها تكون واضحة باينة. دونك اللي فيه تقربوا يساليو، المهم الخط راه حنا نحاولو نبينو. فوالا نمسح هادي. دونك دابا نكملو القرايه ديال التمرين. دابا حسبنا ال بلوس ال موان. دونك الا بغينا نحسبو ال اكس، الا بغينا نحسبو ال اكس ايكال شنو؟ هي ان دومي ال بلوس بلوس ال موان. دونك هي ان دومي، كاين واحد الاشبار تما، اشبار سير دو، اشبار يعني نضربو هادي في اشبار تولي اشبار سير دو ال بلوس بلوس ال موان. دونك نخرج فيها راسين دو دو، في لي ماتريس كاين راسين دو دو. نديرو لا الصوم دابا، عندك زيرو راسين دو دو زيرو، يعني زيرو ان زيرو، خرجنا راسين دو دو، راسين دو دو خرجنا. نجيو للثانية، يعني عندنا راسين دو دو زيرو، راسين دو دو هي ان زيرو ان. نجيو للأخرى تبقى زيرو ان زيرو. درت لا الصوم نيشان، شنو درت لا الصوم نيشان خرج راسين دو دو. هاد راسين دو دو يمكن لي نضرب في جدار جوج ونقسم على جدار جوج، شنو غتبقى؟ هي اشبار سي راسين دو دو، هي اشبار سي راسين دو دو. هادي هي ال اكس. و ال زد راه عندنا خلاص، ال زد قلنا لي ماتريس ديالها، قلنا راه درت في الاول ان ال زد، ال زد عندها واحد زيرو موان زيرو، دونك اشبار اشبار يعني عندها اشبار. ال زد غتكون هنا نعملو باشبار، يعني غتكون واحد هنا زيرو هنا، موان اشبار هي موان زيرو، تعملنا باشبار هنا غيكونو دي زيرو. حيت ال زد عطاونا لي فالور، اصلا ما عطاهاش لك، راه عطاتك القاعده في الاول. ديرها سو فورم ديال ماتريس. قالك ce système qui possède un moment quadripolaire électrique est plongé dans un gradient de champ électrique de sorte que son hamiltonien H égale. يعني يعطيك الهامiltonien H égale à oméga 0 sur H bar L U au carré moins L V au carré. عطاك هادي، المهم عطاك هادي. انا نحاول باش نجيب الفلتر الاخر، راه هذا ما تيكتبش مزيان. سمحوا لي جبت الفلتر الاخر هذا ما تيكتب. المهم قلنا اشبار ياك. دابا هاد ال اي خصنا نكملوا قرايه التمرين باش نفهموا شنو هي ال اي وشنو هي ال في. دونك ال اي et le v sont des composants de L sur les deux directions au I au V de plan X au Z. عطاك لو بلان X au Z، عطاك هنا X au Z، عندو لو I هنا، لو في هنا، وقال لك بان واحد الزاويه بيناتهم اللي هي بي سي 4 اللي هي 45 درجه. صافي. دونك خصنا نتبدل ال اي و ال في. دونك بعدا نجبدو اي شحال كتساوي، نديرو لو بروجيكسيون سويفون اكس و سويفون زد. دونك تعطينا كوس بي على 4 يعني كوس تيتا هو كوس بي على 4 فوا او اكس بليس سينوس بي على 4 فوا او زد. اي دونك اي شحال كتساوي كوس بي على 4 هي راسين دو 2 سير 2 اللي هي 1 سي راسين دو 2.
fois EX plus 1 sur racine de 2 غتبقى plus EZ. صافي إلا بغينا LU هي L بلاصة الماتريس L سكالير U. دونك غتعطينا هي 1 sur 2 غتعطينا هي L fois EX plus L fois EZ. صافي دونك هذه حاجة تساوي L fois EX هي LX هي 1 دومي هذه هي LX plus LZ هذه هي LU. نشوف واش باين هادشي. المهم نتمنى انا في الفيديو يكون باين صافي هادشي اللي صافي هادشي. نحاولو نقربو شويه باش تبان. المهم راه باينة شوية المهم على حساب. المهم هي هادي. دونك قلنا ال هي 1 دومي ال اكس بلس ال زد. غنمشيو اسيدي ال في ال في بعدا ما جبدناش في الفيكتور في نديرو البروجيكسيون دو في سويفون او زد هي تعطينا. دونك سويفون او اكس كاين واحد لو موان هنا غتعطيك موان سينيس بي لا 4 اللي هي موان 1 سور راسين دو 2 EX plus 1 sur racine de 2 fois EZ. Donc LV هي L scalaire V اللي هي نشرب هنا تبقى هنا 1 sur racine de 2 بعدا فين هي هنا 1 sur racine de 2 هنا 1 sur racine de 2 عرفت. دونك هنا 1 sur racine de 2 شنو غتبقى موان ال اكس بلس ال زد بحال الاخرى. دونك دابا خصنا نحسب ال اي او كاري موان ال في كاري ال اي او كاري موان ال في او كاري ال اي او كاري موان ال في او كاري ايكال ال اي او كاري بعدا غتعطيك هي 1 سور راسين دو 2 اللي هي 1 دومي Lx plus Lz fois Lx plus Lz. ما تمشيوش ديرو بحال المطابقة الهامة Lx plus Lz دوتو او كاري حيت عندنا Lx و Lz ما كوميت با. علاش؟ حيت عندنا Lx مع Lz الكوميتاتور شحال كيساوي هذا عندو اي اش بار x مع z موان اي اش بار ال y قلنا لو سونس x y و z. دونك ال اكس مع ال زد موان ال اش بار ال ايكغيك. دونك نو كوميت با داكشي علاش متاخدموش كوم ايدونتيتي روماركابل. دونك غتعطيك 1 دومي غتبقى ال اكس او كاري بلس ال زد ال اكس بلس ال اكس ال زد عاد بلس ال زد او كاري. هادي بالنسبة ل ال يو هادي. دابا هادي حسبنا غير ال دونك هذا غير ال اي او كاري. دونك دابا ال في او كاري لا ميم شوز يعني يبقى حساب ال في او كاري شنو تعطينا 1 دومي اها ال زد موان ال اكس فوا ال زد موان ال اكس و تنشر غتلقى 1 دومي ال اكس او كاري موان LZ LX moins LX LZ plus LZ au carré. Donc d'abord on a LI au carré moins LV au carré.
دونك ال اي او كاري مع ال في او كاري غنعملو ان دوني. دونك هادي غتختزل مع هادي، هادي مع هادي، دونك غتبقى سا بلس سا، يعني غتبقى دو فوا ال زد ال اكس بلس دو فوا ال اكس ال زد. خرجنا الجوج شنو غتبقى ال اكس ال زد بلس ال زد ال اكس. تما تكون باينه غير الحساب، هادي ساهله، موان ال في او كاري. هادشي كامل باش نحطو لا ماتريس اش، هادشي كامل باش نحطو لا ماتريس اش. دونك كنمسح هادي، دونك دابا اش كتساوي لنا اش نبدلو هادي هي اوميغا زيرو سيغ اش بار. شنو قلنا؟ ال اكس ال زد بلس ال زد ال اكس. دونك غنديرو غير ال اكس فوق ال زد. نتوما غتحسبوا لي ماتريس، عندنا لا ماتريس ال زد وعندنا لا ماتريس ال اكس. داكشي اللي حسبتهم في الاول غنجي نحط لها ريزلتا نيشان، نتوما غتمشيو تحسبوهم. دونك ال اكس ال زد غتلقاوها ال زد ال اكس ال زد غتلقاو اش بار كاري سي راسين دو دو. ها الماتريس غنحطها هنا اش بار كاري سي راسين دو دو 0 1 0 0 1 0 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 موان 1 0 0 موان 1 0. دونك لا ماتريس ال زد ال اكس هي اش بار كاري سي راسين دو دو. نحطها هنا اش بار 0 0 0 هنا 0 0 0 غتعطيك هنا 1 0 موان 1 1 0 موان 1 0 0 0. دونك إلا درنا لا صوم وحسبنا غنلقاو لا ماتريس اش. الماتريس اش غنلقاها هي اش بار اوميغا زيرو سور راسين دو دو فوالا 0 1 0. غتلقاو هنا 1 0 موان 1 0 موان 1 0. هادي هي لا ماتريس اش. دونك غنحبسو هنا في لا ماتريس اش باش السؤال اللي من مورا غنحددو لي فالور بروبر ديال اش، وكل فالور بروبر غنحددو ليه فيكتور بروبر. نتمنى ان هادشي يكون واضح، راه واخا الخط شويه لي ماركور راهم تسالاو، ماشي مشكل. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.